بنت غنيه عايزه تتجوز بطريقه غريبه جدا، بتجمع 4 رجاله عشان اللي يكسب في الاختبار اللي هي عاملاه هيبقى جوزها، وبتكون مغميه عينيها وبتلمس وش اول واحد وبتقول حلو انا بحب الراجل اللي بيلعب كمال اجسام، وبتخلي الراجل المقنع اللي معاها ينقله على المرحله الثانيه، وبتروح بقى للتاني وبتلاقي ان هو شاب ومن سنها، وبتقول برضه انا بحب الواحد يكون من سني، وبتنقل للمرحله الثانيه، وبتروح بقى للثالث واول ما بتحط ايديه على وشه بتصرخ عشان عنده دقن، وبتقول انت خوفتني بدقنك دي، وبتطلب منه انه يحلق دقنه بسرعه، والولد بيسمع كلامه وبيروح يحلق دقنه، وبتروح بقى على الاخير واللي بيكون شكله مكسوف، واول ما بتقرب منه بيرفض، وبيقول لها للاسف مش هينفع، وبتقول له انت قرفان تبوسني، وبيقول لها لا قبل الجواز ابوس ايدك بس، والبنت بتحجب بشخصيته وبتخليه يتنقل كمان للمرحله الثانيه، وبيجي بقى بسرعه الولد اللي بيكون حالق دقنه وبيقول انا جيت اهو دوري، وبتقول له لا انت مرفوض، وبيقول لها ليه ده انا عملت اللي انت قلت لي عليه، وبتقول له عشان كده انت مرفوض عشان شخصيتك مش قويه، وانا ما بحبش الراجل اللي يمشي ورا كلام مراته، وبتقول له ده انت حتى الاول بيدقن كان شكلك احلى، والمقنع بيقول له بره يا حبيبي، وبروح بقى للمرحله الثانيه اللي هي بتاعت البلالين، انتظر الجزء الثاني اللي هينزل بكره.